اجل اجل انا جبت لك كلب. كلبي. اللهم صل على النبي. ايوه مين؟ ايوه جاي اهو جاي اهو. ايوه يا عم خواتي اللي عمال تخبط لي. خش. اجل اجل انا جبت لك كلب. كلبي. عشان يحرس البيت. كلبش يا كلب عشان يحرس البيت. تخش بتاع ده منين؟ حد بيجيب كلاب يا ياد بس. ابيض. ياد بس ياد ده انا بخاف من الكلاب يا ياد. وديه بعيد ياد. ودي كلب ياد. طلع البتاع ده بره جايبه لاش يا ده الكلب انا شاريه ب 100 جنيه. ب 100 جنيه؟ ايه. حد بيشتري كلاب يا ايوه. خرب ده الكلب بيتك. بص 100 100. خرب بيتك يا بيه. جايب لي سحليه وتقول لي كام؟ حاج الكلب ده من ايه؟ اطلع بره اطلع بره يا اخي اطلع بره يا اخي. بيتك يا بعيد.